نقول له ديونا نيشان بلا هاد التهديدات، الصفحات كاملين المهداوي المهداوي، اش باقي كيدير هنا، اش باقي كيدير؟ علاش؟ حيت طرحت سؤال. شنو هو السؤال؟ سؤال سولت انا ضد قانون المسطره الجنائية فيما يتعلق بالتصنت، واش عندي الحق؟ درت مقارنة مع التجارب الدولية. التجارب الدولية بغيتي تصنت ولا بغيتي تفتح التليفون ديال الشخص خصك مذكره قضائيه. هنا دوزوها في خرق الفصل 24 من الدستور. المغاربة ما انتبهوش. انا فيقت المغاربة في واحد الحلقة درت هذه شي 3 ايام، صافي كعاوشي ما عرفتش عليا مالك. رايي هذاك صحفي، المادة دازت، رايي انا، رايي انا باقي تنقولها، هذيك المادة 59 في قانون المسطره الجنائية مس خطير بالفصل 24 من الدستور المغربي. احالة ديالها على المحكمة الدستورية سيكون مصيرها مصير مشروع ديال المجلس الوطني للصحافة ومشروع ديال القانون المسطره، واتحداكم امام القانون. المادة 59 مخالفة للدستور في قانون المسطره الجنائيه، دوزتوا على المغاربة الدكاكه وكنتحداكم. هذه ما عجبتهمش لانني بينت للمغاربة هذه الحقيقه. علاش تقول هذه الهضرة؟ يا مصيبة كحلة. جيت قلت عمر، هذاك عمر قال لك عمر يشكيكو. شنو هو يشكيكو؟ شنو هو ينتقدوا؟ حطوا لنا مع تعاريف. ما تهضرش، ديرها، سير هضر على بن كيران. ويلي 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 ويلي، ما تقدرش تهضر. وعباد الله ماتت روح وماتت روح، روح روح، مشات هاد الروح ومشات هاد الروح. بوبو بوم كيبكيو في المغرب وانت ماشي مغربي. صايب بقى فيا البوبو المم، بقيتش كنحلل عشويه ما تهمت. لا، اسكت، اكتفي بداك الشيء اللي قالوا وكيل الملك ودخل سوق راسك. ايوا على الصحافه، ايوا انا وكيل الملك رجعوني انا ونولي بوليسي. ولا الصحافه، وشنو هو الفقيه وشنو هو النجار وشنو هو ال soudeur؟ راه الحياة فيها حرف. صحفي داير بحال هكا تيهضر شي شوية، ما يفتريش، ما يقللش الحياة، ما يكذبش. ما فين كذبنا عليكم؟ افترينا على شي واحد؟ لا، بعد من هذا الموضوع. ايوا علاش؟ باغي نعرف انا داك السيد دخل منتحر مالو؟ راه مغربي، يقدر يكون خويا، يقدر يكون. شنو وقع له؟ ما تنتهم حتى واحد. كيفاش مات؟ صحيح صحيح، السيد صحيح، دخل لواحد المؤسسة ديال الدوله، خرج ميت. غادي نبدا نهضر، ما فيها عيب، غادي نبدا نسول، ما كنتهم حتى شي واحد. شنو هذا الشيء؟ كي غنديروا نناقشوا هذا الشيء؟ سادا علينا البيبان، ما نهضروش.